المغرب، ذلك البلد الذي يمتزج فيه التاريخ بالحضارة والأسطورة بالواقع، يحمل في طياته موروثا غنيا من الحكايات والقصص التي تتحدث عن الكنوز المدفونة في الجبال والكهوف والصحاري. هذه القصص ليست مجرد خيال، بل هي انعكاس لتاريخ طويل شهد حضارات متعددة وحروبا وغزوات جعلت من الأرض المغربية مكانا يحتضن أسرارا دفينة. المغرب شاهد على مر العصور على حضارات عظيمة، بداية من الأمازيغ، الفينيقيين والرومان، وصولا إلى الدولة الإسلامية بفتراتها المتعاقبة. كل حضارة خلفت وراءها آثارا وثروات تظهر عظمتها وازدهارها. في أوقات الحروب أو الغزو كان السكان يلجؤون إلى دفن ممتلكاتهم الثمينة للحفاظ عليها من السلب والنهب. وهكذا أصبحت الأرض المغربية شاهدة على دفاء قد تعود إلى آلاف السنين. على سبيل المثال، خلال فترة حكم الرومان في المغرب، وخاصة في مدينة وليلي التاريخية، تم العثور على كنوز أثرية مذهلة، من تماثيل ذهبية إلى عملات معدنية نادرة. هذه الاكتشافات أعادت إحياء فكرة أن المغرب كان يوما ما مستودعا للثروات. بورة ورزازات وقلعة مكونة كاينين تما الكنوز كثار مدفونين تمايا، واغلبيه الكنوز كيكونوا مدفونين عن طريق الدم المغدور. كيكون كنز كبير تما، وكيكون الانسان ميت تما مع ذاك الكنز، حيت كان بكري كيكون شي شيخ يعني كيحكم ديك القبيله، ملي كيجي داك الخادم يدفن داك الكنز كيخسر عليه قرطاسه كيقتلوا تما، يعني كيتسمى داك كل شيء مخبي تما داك، يعني داك الشيء كيكون بحال يعني الاسرار. ومن بين أكثر القصص شيوعاً في المغرب هي تلك التي تربط الكنوز بالجن، أو ما يسمى بالرصد، باعتباره كائناً أو طاقة روحية يعتقد أنها تحمي الكنوز وتمنع الوصول إليها. ويقال إن هذا الرصد يمكن أن يكون جناً أو روحاً، ويمنعون أي إنسان عادي من الاقتراب منها إلا إذا استخدم تعاويذ خاصة أو قرابين. كيتسكن على 41 يوم، كيتسكن تما ذاك الكنز، كيولي ساكنوا تما شي ملك ديال الجن او ملك ديال العفاريت، او لا كاينه واحد العفريته كتكون مجهده. هذه الفكره ليست مجرد حكايات للتسليه، بل انها تعبر عن مخاوف الانسان القديمه من المجهول. وحاول الناس تفسير صعوبه الوصول الى الكنوز بهذه الطريقه. تروي بعض الاساطير انه في مناطق مثل جبال الاطلس او صحراء درعا توجد كنوز لا يمكن فتح ابوابها الا بكلمات سريه قديمه. يقال أيضاً إن بعض الأشخاص الذين حاولوا استخراج الكنوز تعرضوا لأحداث غريبة، كاختفاء مفاجئ أو ظهور أضواء غامضة، أو تشكل الجن على هيئة ثعبان ضخم يحرس الكنز ويمنع أي شخص من الاقتراب منه. هذيك راه كتضرب الفقيه في 15 يوم كيشد الفرات كيموت، هذه كتكون مجهدة، كتكون صعيبة. وفي الذاكرة الشعبية المغربية ارتبط موضوع الكنوز بفقهاء سوس وقدرتهم على استخراجها والتعامل مع الجن. هو جزء من الموروث الثقافي والأساطير الشعبية المنتشرة في المغرب، وخصوصا في المناطق ذات التراث العريق مثل منطقة سوس، حيث أن الفقهاء أو الشرفاء كما يطلق عليهم يتمتعون بقدرات خارقة، مثل فك الطلاسم، معالجة الأمراض الروحية مثل السحر والمس، وحتى القدرة على استخراج الكنوز المدفونة، والتي غالبا ما تكون محروسة من الجن، وبالتالي لا يمكن لأي شخص عادي استخراجها دون تدخل فقيه يعرف كيفية فك الطلاسم وحماية نفسه. وتاريخياً فإن منطقة سوس معروفة بثراء تاريخها ووجود العديد من الكنوز المدفونة من فترات تاريخية متعددة. إذا ذكرنا الكنوز لابد أن نذكر الإنسان الزهري، والذي هو شخص يعتقد أنه يتمتع بصفات جسدية وروحية مميزة تجعل منه حلقة وصل بين العالم البشري والعالم الروحي، ويعتبر مفتاحا لهذه الكنوز، حيث يقال إن الجن يسمحون بفتح الكنوز فقط في وجود الشخص الزهري. يقال إن لديه علامات مميزة، مثل خط عرضي مستقيم في راحة يده، لون عيون مختلف أو مشع، انقسام طفيف في اللسان، القدرة على التنبؤ أو الشعور بالخطر، حيث يطلب من الشخص الزهري الحضور إلى المكان الذي يعتقد أن الكنز مدفون فيه. يتم قراءة تعاويذ أو طلاسم لاستدعاء الأرواح أو التواصل معها. إذا تم استيفاء شروط الجن يقال إن الكنز يظهر أو يفتح بسهولة.
ملي كيبغيو يجيو دوك الفقهاء باش يجبدوا داك الكنز، كيشوفوا شي انسان كيكون زهري، كيكون عنده 8 العلامات ولا 9، كيكون الدم ديالو حلو، كيقول له بغينا شي ولد صغير، اما بغينا العين ديالو اليسريه او لا بغينا الدم يتجبد من اليد اليسريه ونعطيك الامانه. وتشتهر العديد من المدن المغربية والمناطق بوجود الكنوز والدفائن. يقال إن منطقة سوس بجبالها وأوديتها الوعرة كانت مأوى للعديد من الكنوز المدفونة التي يصعب الوصول إليها، وغالبا ما تكون محروسة من الجن. وهناك أساطير عن كنوز دفنت في كهوف ومغاور جبال الأطلس خلال فترات الحروب والهجرات. كما أن السكان المحليون يروون حكايات عن الذهب المدفون الذي تركه الأمازيغ القدماء أو التجار الذين كانوا يسلكون طرق القوافل. وفي مدن منطقة الجنوب الشرقي كورزازات وطاطا، والتي كانت فيما مضى ممرا هاما للقوافل التجارية القادمة من إفريقيا جنوب الصحراء، يعتقد أن التجار دفنوا كنوزهم لحمايتها من اللصوص. ودفائن ذهبية ومجوهرات تركت في الصحراء أو داخل قصبات قديمة. كما أن السكان المحليون يروون قصصا عن الذهب والفضة المدفونين في رمال الصحراء أو بالقرب من الواحات. المدن القديمة والأسوار التاريخية فاس، مكناس ومراكش، هذه المدن التاريخية كانت مراكز حضارية وتجارية مهمة، وقد وجدت العديد من الكنوز المخفية داخل القصور القديمة والأسوار والزوايا التي تعد من الأماكن التي يعتقد أنها قد تحتوي على دفائن. أما في الوقت الحاضر أصبحت التكنولوجيا تلعب دورا كبيرا في البحث عن الكنوز، حيث يتم استخدام أجهزة كشف المعادن لاستكشاف المناطق التي يعتقد أنها تحتوي على دفائن. ومع ذلك فإن الحكومة المغربية تفرض قيودا صارمة على التنقيب العشوائي لحماية التراث الثقافي للبلاد. وعلى الرغم من كل هذه القصص، تبقى الحقيقة أن الكثير من هذه الكنوز قد لا يكون أكثر من أسطورة أو مبالغة في الروايات الشعبية. ومع ذلك فإن بعض الاكتشافات الأثرية تثبت وجود كنوز فعلية تعود لحضارات قديمة. وتظل قصص الكنوز والدفائن في المغرب مزيجا من الواقع والأسطورة، تعكس تاريخا غنيا وحضارات متعاقبة. سواء كنت تصدق هذه الحكايات أم لا، فإنها تضفي طابعا ساحرا على الثقافة المغربية، وتدعو إلى استكشاف أسرار هذا البلد العريق. ربما يحمل المستقبل اكتشافات جديدة تكشف لنا عن أسرار دفينة ظلت خفية لقرون.